صلى على النبي. صلى. اللهم صل على النبي. ليه؟ لأنه واقف واقف. انت تشتغل بهذه القطرات. يلا يلا، اول شيء بدك شغله. صوبنا وتدمرت بيوتنا وحنموت ورايحة شبابنا ورحنا كنا. انتوا اذا ابطال وقبضايات لا تموتوا، هربوا من ربكم، هربوا من الله، هربوا لا تموتوا. اذا كنتوا ارجال وقبضايات لا تموتوا، خليكم مخبيين بقصوركم وبكراسيكم وببيوتكم، والقبضاي منكم يهرب بس من الله. نحن لقائنا يوم القيامة، ما هلا. هلا كل هاي الدنيا زايله، خذوها بما فيها، بكراسيها، باموالها، بدوراتها، خذوها كلها، لا كلها خذوها. شو بدكم؟ خذوا خذوا، آخرة خير وأبقى. يوم من الأيام بنلتقى، والله معكم. بس لا يموت، لا يموت، والآخرة خير وأبقى. أبدا بعد لا يموتون.